البنات تكونوا كلكم على خير وبخير. يكون هذا الفيديو هذا يلقاكم في احسن الحالات ديالكم وبصحه جيده. اذا انا عاد كرجعت من المغرب، دوزت فاكونس تما، ما دوزتش بزاف، دوزت غير سيمانه وبغيت نوريكم المشتريات اللي خديت من تما من المغرب، بالضبط من مدينه فاس. بغيت نشاركها معكم، تقدر تنفع بعض الناس اللي تعطيهم بعض الافكار، تعطيهم افكار على بعض المنتوجات اللي كاينين مغربيه، وتعطيهم كذلك افكار على الاثمنه اللي يقدروا باش ياخذوا الحاجه. اذا انا غادي نوريكم ماشي كلشي، لانني راني كيف ما شفتوا لافاليز راني خويتها، حيت من هذاك الشيء ديال الماكله. الشهوات راكم عارفين ضروري كيعطيونا دوك الشهوات الوالدين والعائله. اذا الشهوات انا حيدتهم، الماكله يعني حيدتها، خليت غير المنتجات اللي تقدر تنفعكم. فوالا، اذا البنات غادي نبدا بهاد التسليلات هادو لانه هما جاوني على يدي. خديت هذا في النواغ وفي هذا الذهبي هذا، هانتوما كتشوفوا فيهم ثلاثه، هادو راه معروفين بزاف وكاينين فيهم ثلاثه ديال الاحجام. خديت هذا اللون هذا وكذلك هذا اللون هذا. هذا اللون هذا في الدوغي، هذا في الدوغي. خديتهم كيتحتاجوا، تقدروا ديروا فيهم اي حاجه البنات، اي حاجه عندكم كيتجمعوا هنايا، تقدروا ديروهم في غرفه النوم او تديروهم في الحمام حتى هو كيصلحوا. اذا كاين هاد لي كلوش بحال هكا، كنتمنى انني كنت سميتهم لي كلوش. جبرتهم في كارفور ديال البرج ديال فاس. البرج كنظن البرج ديال فاس كانوا كيتباعوا، مع العلم انني كنت شفتهم في مرجان، ولكن فاش كانت مشات ماما تقلب عليهم في مرجان ما جبراتهمش، يمكن كانوا تسالاو. ولحسن الحظ كنا دايزين حدا كارفور ديال البرج وانا بانوا لي، اذا خديت منهم. زوينين كيصلحوا هكا، ديروا فيهم انا نحيدهم مره. تقدروا ديروا فيهم كيف ما قلت، ديروا فيهم التمر، ديروا فيهم شريحه، اي حاجه عندكم تقدروا ديروها فيهم. اذا هادو خديت منهم جوج. كذلك البنات عندي هاد البزاطمات هادو اللي خديت في الوان مختلفه، لانه كتحيروا صراحه، بقاوت لي كيكونوا زوينين بزاف، ما كتعرفوش شنو تختاروا شنو ما تخليو. اذا انا خديتهم كاملين. هذا كي كتشوفوا في الازرق فيه موروكو هنايا، هذا غوز، هذا اللون الموف، وفيهم اشكال مختلفه. هذا البلو، يعني هادو كيبقاو كادوات، تقدر تعطيهم للناس. انا خديت هذا الابيض، عجبني بزاف، اذا خديته استعملته. هنا عندي هذا البورت كلي هذا. اذا هذا البورت كلي انا صراحه الفكره اللي كنت باغا هو ما غاديش نستعملو كبورت كلي، ما غاديش نديرو للسوارات ولا شي حاجه، غادي ناخذ هذا الفوقاني وبغيت نديرو من فوق واحد البراد عندي البنات، كيجي الشكل ديالو زوين بزاف من فوق البراد. داكشي اذا علاش خديت هذا، وخديت النوار لانه هو اللي غادي يجيني مع داك الشكل ديال داك البراد اللي عندي حتى هو في هاد في لارجونتي في النحاسي، يجي معاه غزال هذا. هاد الشميعات هادو خديتهم، هادو غادي نحلو لكم. نوري لكم فيهم كذلك ريحه زوينه من الداخل، ريحه غزاله فيهم. وخديت في هذا الشكل هذا. كذلك كيف ما قلت لكم هاد المسائل هادو الصغيره كيقدروا يكونوا كادوات هكا صغار للناس اللي هنايا اللي كنعرفوهم. طبيعي الحال عارفين ماشي المغرب ما يمكنش ما تجيبيش هاد لي تروك هادو. اذا خديت بلغه، هذه بلغه ماشي ديالي، بلغه ديال راجلي في النوار، لانه حتى انا خديت وحده في النوار عاديه البنات،
نحاول نحلها باش نوريكم. هذه هي هذيك اللي فيها الخنجر هكا في هاد لا كولور النوار، لانها تقدر تجي مع رومي، وكذلك مع الجينات، مع اي حاجه نقدر نلبسها. فوالا هادو كنحاول في نفس الوقت نحيد الميكات نتهنى منهم. هاد المقله هذه ضروري ولا بد منها، هادو ديال الوجده، تصلح لي للحرشه، الملاوي، اي حاجه هذه كتصلح لها. كذلك خديت هاد السوينيه، كانت عندي في حالها، ما كانتش عندي فيها الرجيلات، هاد المره جبرتها بالرجيلات وخديتها. كيصلحوا خفيفين بالنسبه غير البراد واحد صغيور مع جوج كويسات. قبالة هذه هذه ما عرفتش واش كاينين الناس كيعرفوها زعما بزاف ولا لا، ولكن حنا كانت عندنا دائما هذه في الدار. واذا بقات فيا داك العاده ديال انها تكون عندي في الدار اليوميه العصريه. كل نهار كتحيدوا وحده، كنظن انه كاينش بنات اللي كيعرفوها. كل نهار كتحيدوا وحده وكتبغوا شي حاجه مكتوبه فيها. اذا خديت هذه. كذلك هاد لي تخوس هادو 3 بهم كيكونوا هكا على هذا الشكل هذا. هادو معروفين، ما كاينش زعما شي مغربيه ما عندهاش. انا كانوا عندي في الزرق، وكل واحد فين مشى ما عرفش ما كنجبروهمش. اذا وليت خديت هادو في هاد اللون هذا. كذلك شنو خديت؟ كاينين شيلان، خديت شيلان مختلفه. كاين هذا اللي عجبني فيه هو انه دوبل فاس. هنايا كاين هكا زرق عادي مع هاد الشكل هكا، واللور كتجبروا شكل اخر اللي هو غيي هكا، وفيه الوان مختلفه هنايا. اذا خديت هذا، نحاول نخليه ماشي. كذلك بالنسبه باش نكمل لكم الشيلان، خديت هذا الشال هذا، حتى هو اللون ديالو عجبني بزاف. نفس الشيء كنظن دوبل فاس هكا. هنايا فيه هاد لا كولور، وهنا فيه هاد اللون هذا. وكذلك الثوب ديالهم خفيف وزوين بزاف، ما يتقلش زعما على العنق. ثوبو زوين بزاف. وكاين هذا في هاد اللون الخضر، انا كيعجبني بزاف اللون الخضر. وهذا فيه درتو مقلوب كنظن هكا. فوالا شوفوا من التحت كي داير، فيه هاد التشكيلات هكا مزيونين كيبريو. كاين هذا، وبطبيعه الحال ما يمكنش ندوز من حدا هادو وما ناخذش منهم. هادو ديال كنظن ديال الشلوح، كانوا الوان مختلفه فيها، كان لون الصفر، الاحمر، الاسود والاخضر. اذا انا بطبيعه الحال كما قلت لكم كان غير اللون الخضر، اذا خديتها في اللون الخضر. كتجي غزاله، كتجي زوينه. اذا هنايا نعم هاد البلاصه هذه عندي فيها، او هاد البلاستيكه هذه عندي فيها كل ما كيتعلق بالشعر. اول حاجه هي المشطه ديالنا بطبيعه الحال، نقولوا الشعر والوجه. داكوغ. خديت هاد زيت الحشيش الاخضر لانني سمعت عليه بزاف، وبزاف تيقولوا بانه زوين. خديته غادي نجربه صراحه، اول مره عمرني ما جربته. خديت بعض الزيوت، زيت اللوز العذب بالنسبه للشعر. هادو خديتهم من كارفور، زيت فاتيكا ديال الصبار، وهذا ديال اللوز. كذلك عندي زيت ديال الثوم اللي معروفه مزيانه. هذا ماء الورد ضروري منه، انا كيعجبني هذا اللي فيه هاد باش كتقدري ترشي احسن من الاخر اللي ما فيهش. كتبقى تستعمل القطن عاد كي كتابليكيه على الوجه هكا من الاحسن. اذا خديت منهم جوج. كذلك زيت ارغان،
انا هادو البنات انا واخده هاد الزيوت هذا فقط من اجل الماسكات ديال الشعر. العكار الفاسي بطبيعه الحال. خديت هنايا الخزامه لانها كتحتاج بزاف وكتعجبني ريحتها. صافي هادشي ما خديتش بزاف ديال الحاجات لانه عندي الزيوت الاخرى، زيت الخروع، زيت الارغان اصلا زدت منها، يعني عندي الزيوت. شنو اخر هنا غادي نوريكم هنايا افون نوريكم هذا. اذا هذا عجبني بزاف ديال هادو الصنادق ديال العرعار، خديت منهم واحد. شوفوا كي كيجي، تقدروا ديروا فيه فوق تحطوهم فوق الكوافوز ديالكم، ديروا فيه لي بيجو ديالكم، تحطوها فهاد المجير هكا. هنايا عندي واحد هادو خديتهم ديال ملحه وكمون والسودانيه اللي كتبغي تحطها فوق الطبله. عجبتني في هاد البيض والازرق دونك خديت هادي. وخديت واحد طنيجرات اللي عجبوني بزاف هما هادو، شوفوا كي كيجيو. خديت مختلف الالوان. هنا اللون الوردي، كنظن انني خديت 4. ملي غتسولني على الثمن ديال هادو كنظن دايرين 30 درهم الواحد ولا 20 درهم، ما عقلتش بالضبط. هذا في الرمادي. والاخير خديته في اللون الاخضر بطبيعه الحال. فوالا اللي غتسولني على هادو كي درتيهم كي امباليتيهم باش ما يتهرسوش، انا خفت انني نديرهم في هذا الباكاج هذا اللي كندفعو، يعني انا درتهم في الساكامان ديالي هاد الطبيصلات هادو باش ما يتهرسوش. اذا 4 ديال الالوان خديت منهم. شنو بقى لي نوريكم فقط هذا، او من قبل هادو دي بيتي سوفونير لي ديال مدينه فاس. هادو ديال الثلاجه. خديت هذا هاد الشكل هذا، خديت هاد الشكل هذا، وخديت 2 من هادو فيهم هاد بويبات كيتحلوا كتجبروا تصويره هكا. خديت هذا على هاد الشكل وخديت الاحمر على هاد الشكل هذا القرويين. تيبقاو كما قلت لكم غير دي سوفونير كنتفكروا بهم مدينتنا العزيزه والحبيبه. اذا هذا بغيت نوريه لكم، هذا منديل ديال الطبله. اذا بالنسبه للمنديل هو كيجي على هذا الشكل هذا، شوفوا فيه مختلف الالوان والارضيه ديالو بيضاء. معاه 8 ديال السرابت. غادي نوريكم الشكل ديال وحده منهم كيجي على هذا الشكل هذا. وانا كنت خارجه من المحل وهو كيبانوا لي هاد الخديجيات الصغار. هاد الخداجي كيعطيو طابع 100% مغربي للبيت مع هذاك المنديل والسرابت ديالو. خديت منهم 4 ديال الحبات. وبالنسبه للثمن ديالهم خديت هاد لونسومبل هادي كامله تقريبا ب 300 درهم. شنو باقي مازال بطبيعه الحال. خديت لويزا حاجه ضروريه ومؤكده كناخذها ديما.
وخديت هاد القفه هادي اللي تقدر تصلح لي النفقه، ندير فيها اي حاجه. وخديت معاها هادو الصغار، خديت مختلف الالوان، دائره، هذا مربع ومستطيل. صراحه الفكره منهم هو بغيت ندير فيهم هادوك اللي خديت زيوت اللي خديت ديال الشعر. صافي خديت غير هاد الاشكال هادو. اذا هادشي اللي كاين حبوباتي، نتمنى نكون كنت خفيفه على قلبكم ووريتكم تكونوا تنفعتوا معايا وعرفتوا شنو تقدروا تجبروا في المغرب. ان شاء الله نتمنى نتلاقاكم في فيديو واحد اخرى وتكونوا على احسن حال. تهلاو فراسكم وان شاء الله الى فيديو اخر.